من المسؤول؟ ليش الشعب مخنوق؟ وليش الشعب ليل نهار هايم؟ العمايم احترمها الفوق على الراس، بشرط ونعرف ايش حدر العمايم. اذا صايم وما تعرف شنو الصوم، اذا سألوك لا تقول انا صايم، ولا تقل لي تعال تفطر وياي، ما افطر بلحم الفقرة دايم. على قدر اهل العزم تاتي العزائم، وعلى جدر الحكم حلوة العزايم. فرق بين الرصيف اللي يشبق ايتام والقادة اللي شعبهم زرعوا الغام. سلاما على الشعب بتروا رجليه، اذا حق الشعب لو قعد ما قام. دخنا احنا انسطرنا ومات الاحساس، عاقول الاجانا وقلنا شمام. جا شنو التغير؟ شنو هي الصار؟ قائدنا اختلف، بس نفس الايام. القائد مرض كان وهسه دكتور، من ذاك الجرح من هذه الالام. حزنان الشعب وهدومه مو سود، لان دم الشعب صابغ الهندام. حطب صار الشعب والوطن تنور، والقائد لبد والفقرة قدام. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، الرعية تهجولت والراعي شو نام. كل واحد لسانه بطوله مترين، واذا صار الصدق تلقاه مقزام. كراسي المنطقة الخضراء حمراء، لأنها انصنعت من الدم والعظام، وبين أهل الكراسي العلم منكوس، لأن فوق الكراسي قاعد أصنام. بس حدر الكراسي باوع وشوف، تلقى قد جماجم رافع أعلام. بشر كادود من الصبح لليل، وبشر تاجر يصير بسحبة اقسام. ماكو اسلام يعشق طاق مو طاق، عمي والحسن مو هيك الاسلام. ماكو اسلام يعشق طاق ما طاق، عمي والحسن مو هيك الاسلام. ربك 9 اشهر يبني انسان يكمل، وبثواني تفلشل اقزام وانواع القتل، واختار شتريد. القتل عندنا صدق حتى بالاحلام، حتى بلا قتل هم تلقى مقتول، توهم ينقتل كتلة الاوهام. بوطننا الطلقة جملة تخاطب الناس، وعندنا الجملة صارت طلقة اعدام. واكو علاسة وحرب وافلامنا هواي اعتيادي تحترق يوميا الافلام. ظل تعدادنا يقل يوم عن يوم، لان ياهو يجينا يطير ارقام، ويتامانا وصلوا حد ما هو معقول، 9 العائلة بس 10 الايتام.